عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم رجعنا لكم بحلقة جديدة. اليوم جبت لكم سلسلة جديدة بالقناة. اليوم راح نلعب SkyWars. خلينا ندخل game. okay، دخلنا بهذا ال game مال الثلج. طبعا قولوا لي اذا تريدون اكمل بيها. اذا عجبتكم قولوا لي بالتعليقات، انا بدي اكمل. ناخذ ننزل جوا. انسحبنا شوية. زين شباب، رانينا diamond، شي حلو. اسوي شي شباب، المفروض ان يعطوني kit، يعطوني دروع، بس ما ادري شو. لازم ندرع على هذا، نروح على هذا هسه. ما عندي بلوكات والله، نجمع ناخذ. بس ان شاء الله ما عندي سيف diamond، عندي axe diamond. شباب عندي axe diamond. شباب يريد يكسر الطريق علي. لا شباب ارجع لكم بال game الثاني. رجعت وياكم شباب، دخلت game ثانية. هذا اخر game. زين مثل ما شفتوا بال game الاول طيح طيحة غبية كلش. ناخذ سيف ونقتل هذاك. ناخذ سيف بسرعة، ما ناخذ سيف، لا ناخذ سيف. ايش شباب؟ سيف iron. خلنا نروح نطيح شباب بسرعة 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 بسرعة. يلا راحت الغرض. لا ناخذ الغرض. ناخذ الغراض الموجودة هنا. 10 هذا. okay سيف diamond، شي حلو. هذا ما نحتاجه، هذا نحتاج. خلنا ناخذ هذا وهذا. حلو، هسه وضعنا تمام. هسه شباب diamond، يعني شي كلش حلو. خلنا ناخذ منه انا هاي الغراض. خلنا ناخذ، نروح ناخذ هذاك الصندوق، نروح لهذاك اللي هناك الموجود. بس خلنا ناخذ اللحم. نروح نقتل هذاك الهوق اللي قاعد اشوفه. اني قاعد اشوف واحد. نروح نقتله. ما يدري بي يا شباب. انا قاعد ليه. شو هو عنده axe، انا عندي سيف. اريد يطيح شباب انا هو. خلنا ننتظره، ننتظره. Okay، خلينا نسد هذا المكان. ها شباب، شباب خليه ينزل هو والنوبة كتله. نسد المكان. نسد يا شباب عن الضوجة. شو خلينا نكتله. الله، لا نص الغراض ما احتاجها. انا البكة ننزل هذا وهذا. بس خلنا نحط بعد هذا وهذا وهذا. حلو، عنده bow شباب، هو الغراض هواي. ناخذ هذا. نحط ال bow هنا. بس خلنا نروح ننزل جوا شباب، خلنا نشوف وين نحتاج. شنو هذا؟ بس بقى شباب واحد هناك، بس كل ما عنده bow. شباب هسه هو نروح نقدر بيه من ورا. نروح من هنا، نروح لمن ورا شباب. ننزل شباب. الله، فزت بال game شباب، جيت متوتر كلش. هنا وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسى تضغط على زر ال like والاشتراك إذا ما كنت مشترك. فبس في أمان الله.